مرحبا، معكم Creative Aid. اليوم سأريكم علاج قوي وطبيعي للسعال والبلغم. للسعال عدة أسباب، ومنها التهاب الأغشية المخاطية في الشعب الهوائية، الربو وهو عبارة عن تشنجات في الشعب الهوائية في الرئتين، الارتجاع المعدي المريئي، الالتهاب الرئوي الناجم عن عدوى بكتيرية أو فيروسية، مرض نزلات البرد الفيروسية في الجهاز التنفسي العلوي، والتدخين من الضروري التوقف عنه. الوصفة الطبيعية التالية ستعالج السعال لأنها تحتوي على المواد المغذية التي تدعم الجهاز المناعي مثل الزنك والحديد والنحاس والسيلينيوم، وتزيل البلغم واحتقان الجيوب الأنفية واحتقان الصدر والصفير عند التنفس وضيق التنفس وضيق الصدر، وتعمل على إزالة السموم من الرئتين وتعطيك تحسن فوري. وتحتوي أيضا على فيتامينات عديدة، ومن أهمها فيتامين A و E، وفيتامينات B1 B2 وB3 B5 وB15. نبدأ في مزج ملعقة كبيرة طحينة وهي عصير السمسم مع ملعقة كبيرة عسل، تؤخذ مرتين يوميا صباحا ومساء، ذو مذاق رائع وطعمه محبب للصغار والكبار. جميع الوصفات المقدمة من قناة Creative Aid تمت بدراسة علمية وتجربة قبل طرحها. نشكر متابعتكم، لا تنسوا تعملوا اشتراك بقناة Creative Aid والضغط على زر أعجبني، وإذا كان لديكم أي استفسار اتركوا تعليق.